الفيديو ده معمول علشان كل واحد خايف على موبايله من انه يتسرق، او ان حد يحاول ياخد الموبايل من المكان اللي انت سايبه فيه. كل اللي عليك ان انت تنزل تطبيق Don't Touch My Phone. التطبيق ده بيعمل الارم بمجرد ان اي حد يحاول يلمس موبايلك او يحركه، وخصوصا لو انت في مكتب وسايب الجهاز بتاعك وسط ناس كتير رايحة وجاية. كل اللي عليك ان انت بتنزل التطبيق من البلاي ستور، وهنسيب لكم اللينك في الديسكريبشن. بتكليك على الابليكيشن، هيطلب منك البين كود، ولنفرض ان البين كود هي 1 2 3 4، بس طبعا انت بتحط حاجة اصعب. تدوس اوكي. هنا بيقول لك البين كود سيفد سكسسفولي. طيب انا بقى ارجع الاقي الابليكيشن فتح معايا بالشكل ده. بختار التونز اللي انا عايزها تعمل الارم لما حد يمسك الموبايل. طيب هنا ده التطبيق من بره، بمجرد ان انا بكليك على اكتيفيت. دلوقتي الموبايل على المكتب، انا كل اللي هعمله ان انا هكليك على اكتيفيت، هيعد 3 ثواني كده التطبيق فعال. لو فرضنا ان انا هخبط الموبايل، اهو اول ما لمست الموبايل بدأ يعمل الالارم اللي انا حاططهوله. محتاج اروح للموبايل تاني وادوس دي اكتيفيت، وادخل البين كود وادوس اوكي، يوقف. ارجع اعمل له اكتيفيشن تاني، هيكاونت 3 ثواني، وبمجرد انه بيكاونت ال3 ثواني اصبح جاهز. هنفكر ان احنا نلمسه تاني، وبنفرض كده اهو. فعلا الابلكيشن ممتاز للناس اللي بتسيب موبايلها في مكان مفتوح وخايفة عليه من السرقة. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وياريت ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وشير وسبسكرايب للقناة علشان يوصل لكم كل حاجة جديدة بنقدمها.